ولا انا راني في الخارج، راني عندي اسبوع ملي راني نديريجي في les opérations تاع les prochains Jeux africains تاع المروك. انا في المروك depuis 6 jours، اليوم وغدوه نطلع لبانكوك باش نسيني موافقة مع اللجان الاولمبية الاسيوية. والله غير نقول لك راني يعني مدهوش. انا ما عندي حتى علاقة مع السيد هذا ولا من بعيد ولا من قريب، واحتراما ل JSK فهمتني ما نقيمش هذا التدخل نتاعو، لكن نظن ما نقدر نقول الا الله يهديه. على كل حال يقولوا واش يحب، فهمني، انا ما نقدر نهبط المستوى لهذه الدرجه.